احنا هذا كيما يقولوا c'est match de football، c'est match de football. كل اللي يربح بصحته، اللي يربح بصحته. لكن علاش هادو دراري، هادو كيما يقولوا فئات شبانيه، هادو ماشي اكابر ولا فئات شبانيه نحوسوا نغرسوا لهم انايا الخداع واسمو. لعبوا كره قدم. انا نهار تحبني نلعب كره قدم، déjà ما تجيبنيش في ملعب كيما هذا. اولا ما تجيبنيش في ملعب كيما هذا. ما عندي ما نحكي على واش نحكي على الجانب التكتيكي ولا الجانب واسمو. كل واحد ولا يلعب الكره الطويلة، ونحوسوا غير كيفاش نستغلوا فرصه، كما يقولوا نص فرصه، باش نشدلوه. فلهذا في البداية النية ما كانتش مليحة في هذا الملعب هذا.